بسم الله الرحمن الرحيم. لقانون ضحايا الإرهاب من أهمية بالغة للشهداء والمتضررين. يجب على السيدات والسادة أعضاء مجلس النواب من واجبهم الدستوري والأخلاقي والقانوني الوقوف مع هذه الشريحة، واليوم شرعنا بجمع تواقيع للسيدات والسادة أعضاء مجلس النواب العراقي من أجل إضافة القراءة الثانية لتعديل هذا القانون، وهو قانون تعويض المتضررين من العمليات العسكرية والأخطاء الحربية والعمليات الإرهابية رقم 20 لسنة 2009 المعدل. ندعو رئاسة مجلس النواب السيد رئيس مجلس النواب ونائبيه لعرض هذه التواقيع على التصويت للسيدات والسادة أعضاء مجلس النواب من أجل إدراج هذه الفقرة على جدول أعمال اليوم، ولا سيما أن هذا القانون مهم وأن الجلسة لم ترفع. أجلت جلسة اليوم لمدة نصف ساعة لغرض اكتمال النصاب القانوني، وبهذا ندعو رئاسة المجلس السيد رئيس المجلس ونائبيه والسيدات والسادة أعضاء مجلس النواب إلى أخذ دورهم الحقيقي وهم ممثلي الشعب، وأن هذا القانون هو مهم جدا ولا سيما فيما يخص تعديل الفقرة في منح رواتب ضحايا الإرهاب من الشهداء والمصابين ل10 سنوات والتي قاربت أو شارفت على الانتهاء. ندعو إلى تعديل هذه الفقرة ليشمل 25 سنة أقل شيء، وجميع أو أغلب أعضاء مجلس النواب الحاضرون اليوم في مجلس النواب هم مؤيدين لهذا التعديل، لأنه يمس شريحة مهمة لأبناء الشعب العراقي بكل تفاصيله وأطيافه وكل محافظاته. شكرا جزيلا.